سلمية احتجاجية تنديدا بالمهزله ديال المحاماة، وتضامنا مع اخواننا اللي تيموتوا اليوم في اضراب عن الطعام ولا من مجيب، في الوقت اللي كان خاصو يتسمح لنا اننا ننظموا هذه الوقفة السلمية اللي ما هازين فيها لا حجره لا جنويه كيف ما تنقولوا في الشعارات ديالنا. تنتفاجئوا بانه يتم الطرد ديالنا ككلاب ماشي كمواطنين بين شوارع الرباط. بغيت غير نعرف واش حنا مواطنين، واش حنا مغاربة، واش حنا مغاربة ولا شي حاجة اخرى؟ واش حنا مواطنين عندنا حقوق كاملة او لا حشرات؟ في الوقت اللي خاصو تفتح تحقيق نزيه ويتحاكم وزير العدل ومن يدور في فلكه وكل من تواطأ وتدخل في هذه المهزلة. اليوم تيتحاسبوا ولاد الشعب وبنات الشعب. اليوم الدراري المرصبين تيخوضوا اضراب عن الطعام في اليوم الثالث والصحة ديالهم تدهور. الدولة المغربية والحكومة المغربية ووزير العدل خاصو يتحمل المسؤولية ديالو. الى اليوم ولا غدا فقدنا شي اخ من الاخوان، تحملوا المسؤولية ديالكم، تحملوا المسؤولية ديالكم، لانه اقسم بالله الذي لا اله الا هو اننا سنقيم الدنيا ولن نقعدها، لانه ما بقى عندنا ما نخسروا، ما بقينا تنتسناو والو. وتحملوا المسؤولية ديالكم، الارواح ديال الاخوان ديالنا اليوم في رقبتكم، تحملوا المسؤولية ديالكم ولا تستهينوا بغضب هذا الشعب، ولا تستهينوا بهذه كره الثلج اللي كتكبر يوم بعد يوم. راه حنا في البلاد تنعيشوا احتقان اجتماعي، راه كلشي تيعاني في هذه البلاد. فين بغيتوا توصلونا؟ فين بغيتوا توصلونا؟ كلكم تشوفوها اكثر من 3 ايام على اضراب على الطعام، على ايش؟ على قبل واحد الوزير اللي استعمل دار الشطات، استعمال السلطه. كانت زوار، كانت زوار، كان اغتصاب الدستور عباد الله، اغتصاب ديال قضايا الدستور. واش عرفتي شنو هو الدستور؟ ما يمكنش، ما يمكنش. واش حنا يلاه في بداية العشرينات والناس وصلوا ل certain âge وباقي توقع عليهم هادشي؟ ماشي معقول. قول لي علاش، شنو الغلط اللي درنا؟ ما هو الغلط؟ شوفوا الدريات ودوكو كل شيء جاي من جميع انحاء المغرب. واش حنا ما عندنا ما يدار؟ واش حنا ما عندنا ما يدار؟ ما يمكنش اللي حنا تنتعرضوا لهاد البطش هذا. شنو السبب؟ علاش بالضبط؟ كيف شفتوا، كيف كل شيء تابع، الوقفة كانت سلمية 1,000,000%، الا اننا تعرضنا للقمع. علاش؟ الله اعلم. واش حنا مجرمين في هذا الوطن؟ واش جبدنا شي حاجة محرمة؟ واش طاولنا على الدستور المغربي؟ واش طاولنا على القانون؟ ما درنا حتى وحده من هادو، فقط بغينا فتح تحقيق. الاخوان ديالنا مضربين عن الطعام اليوم اليوم الثالث ليهم، وغادي يزيدوا المضربين عن الطعام، وغادي تزيد، يعني غادي ترميونا القوارب الموت. بغيتونا نمشيو نهاجروا؟ قولوها لينا، قتلونا عباد الله، ما تعاملوناش بهذا القمع اللي عاملتونا به اليوم. راه حنا مغاربة، راه كندافعوا على اولادكم والاجيال المقبلة. شنو غادي تقولوا للاجيال المقبلة الا مات شي واحد من هاد المضربين عن الطعام؟ غادي تقولوا لانه مات بسبب امتحان ديال المحاماة ولانكم ما بغيتوش تفتحوا تحقيق. هادشي اللي غادي تقولوا للاجيال المقبلة. شنو غادي تقولوا ليهم؟ شنو غادي تقولوا لولادكم عباد الله؟ راه صافي، راه وصلت بينا العظم من الاخوان ديالنا مضربين عن الطعام، وبان القضاء باقي ما عطاش كلمته، القضاء باقي ساكت في سبات، الاحزاب السياسية في سبات دائم. الى متى؟ الى متى يا وطن؟ الى متى؟ بغينا كناشدوا جلالة الملك من اليوم الأول، من نهار 2 عباد الله، وحنا كناشدوا جميع المؤسسات القضائية والجمعيات الحقوقية، كل شيء، ما خليناش شي طريق ما سلكناش. اللي عارف شي طريق ما سلكناش يقولوا لينا، والعيب علينا إلا ما سلكناش جميع الطرق القانونية والقضائية وكل شيء سلكناه. راسلنا الديوان الملكي، ماشي رسالة، ماشي جوج، ماشي ثلاثة، راسلنا جمعية النزاهة ومحاربة الرشوة، ماشي وحدة، ماشي جوج، ماشي ثلاثة، دفعنا شكايات لرئاسة النيابة العامة، ماشي وحدة، ماشي جوج، ماشي ثلاثة، درنا كل شيء. شنو بغيتونا نديرو؟ شنو باقي شي حاجة اللي ما درناش؟ اضراب عن الطعام، الموت البطيء راه فيه الاخوان ديالنا. واش بغيتونا حتى حنا نديرو الموت البطيء ولا بغيتونا نلتجئوا لقوارب الموت؟ قولوها لينا، قولوها لينا والتجئوا ليها. راه ما بقى عندنا حتى شي حل. حياتنا فنيناها في القراية، درنا هذا القانون، حياتنا فنيناها في القراية، ما درناش شي حاجة اخرى، فقط درسنا. شنو بغيتونا اخر نديرو؟ شنو بقى لينا اللي ما درناش في هذه البلاد؟ نحن مواطنين مغاربة ولسنا بمهاجرين او لا شي حاجة اخرى. ما كنطاولوش على الدستور كيف طاول سيد الوزير، ما كنطاولوش على القانون كيف ما طاول سيد الوزير، ما كنخرقوش في القانون كيف ما خرقوا السيد الوزير. ما بقى لينا حتى شي حاجة. لكم انا جيت من مدينة طنجه، ما نقول لكم لا، انا راسلنا وراسلنا وراسلنا، هادشي حفظته الصحافة كاملة. انا بغيت نقول غير الوهبي، وهبي نقول له شكون حاميك، شكون مقدم لك الحماية باش مفرعن وحاسب راسك ما شنو، كتعترف انك خرقتي القانون، شكون اللي حاميك؟ الحزب؟ حنا اللي سمعنا انك محمي في وسط القصر، شي واحد في وسط القصر، شكون اللي حاميك؟ بغينا نعرفوا شكون اللي حاميك. وهذا اللي حاميك نقول له اتقي الله. دفعتوا شكاية؟ دفعنا لكل شيء. دابا الدراري راه تجاوزنا هذه المرحلة، دفعنا لهنا، دفعنا لهنا، مشينا للقصر الملكي، دفعنا لهنا هنا، كل شيء، عملنا الواجبات كاملة عملوها الشباب. حنا بعادين bien sûr، ما كنجيوش دائما، ما كنقدروش نجيو دائما. بغينا وهبي شكون اللي حاميك، شكون اللي مقدم لك الحماية؟ وهبي كيسد عليكم جميع البيبان باش ما تبانش الحقيقة ديال وهبي. الامتحانات. oui، وهبي محتقرنا، محتقر الشعب، محتقر كامل. شتي الطبقة هذا محتقره، انا وانا وولدي وانا ولدك كون فيه الربح ما غيرجعش من كندا، غيقرا تما ال commerce ولا شي حاجة وغادي يجي يدير شركة هنايا كرجل اعمال. ما غتجيش تزاحم مع ولاد الطبقة الفقيرة في المحاماة، تبقى تزاحموا معنا في المنتدبين وهذا، ما غتزاحموش معنا. حاجة وحده غنقول لك، واحد المثل كنقولوا في طنجه: اللي كيدعي بالقوة كيموت بالضعف. هذه اودني منك، اودني منك. اصحابك هادو اللي كيموتوا راهم حشرات، راه باقي. سمعنا انه غيكون تصعيد بالنسبة للمغرب. باقي غيكون تصعيد، وباقي حنا ما بغيناش نتجاوزوا البلاد ديالنا، باقي كنتسناو جلاله الملك فقط. هو انا شخصيا كنعترف بجلاله الملك في هذه البلاد، انا ما كنعترف حتى بشي واحد، ما كنعترفش بهم لان عارفه شنو كاين، ما كنعترفش. كنتسناو، باقي كنتسناو تدخل جلاله الملك. وكنكرر، الوهبي اللي كيدعي بالقوة كيموت بالضعف. راك شفتي البصري كيفاش مات، وراك شفتي بزاف ديال الشخصيات كيفاش ماتوا، القلاوي وغيره وغيره كيفاش ماتوا، وكانوا كانوا كانوا صافي باختصار. شفتي الحالة ديال الدراري، تكلمي لي على الوقفة اليوم. الحالة ديال الطلبة هو انه ابناء الشعب ماشي من حقهم يحلموا وماشي من حقهم يوصلوا. اللي ولد بناي يبقى بناي، اللي ولد نجار يولي نجار، اللي ولد اي واحد يكون مهنة دبا. ما تبقاوش تدخلوا ولادكم المدرسه، راه غادي غير يكبروا تكرفسوا عليهم في حالنا. اللي عنده شي حرفه يعلمها لولده. دابا المحاماة بالوراثه، القضاة بالوراثه، كلشي بالزبونيه والمحسوبيه وباك صاحبي وقهرونا. ودابا في الاخر قرا قرا تتعيا، العصا في الاخر والعفيط هو اللي تيتسناك. حنا كناشدوا جلاله الملك محمد السادس نصره الله باش انه يتدخل في هذه القضيه، لانه راه هذا الشيء عطى الريحة بزاف، وراه تقاس قطاع العدل اللي هو قطاع حساس، ولا اله الا الله محمد رسول الله. وحنا راه مستعدين ندفعوا الروح ديالنا مقابل الحلم ديالنا، لان ما عندي لاش نعيش الا ما كنتش غنحقق الحلم ديالي. ولا كنتو غديروا فيا هاد الحالة خليو با يعلمني الحرفة ديالو، وما تخليونيش نكافح هاد السنين كاملة باش تجيو تعفطوا عليا. الوقفة اليوم كانت ابشع وقفه في حقنا، وقفه ديال القمع والاضطهاد والاقصاء. ماشي اقصاء من امتحان، لان امتحان كان مجرد مسرحية، ولكن هما قصونا من بلادنا، من تمغربيت ديالنا، قصونا بغاونا نديروا اللجوء السياسي، قصونا ما بغاوناش نقولوا الحق في بلد الحق والقانون لاكبر سلطة في البلاد. الله ينصر سيدنا، هو سيد الحق. قتلونا اليوم، حنا مكفنين، كفناتنا هذه الدولة، كفناتنا، قتلاتنا، دارت في حقنا أكبر عملية إعدام في تاريخ الشباب المغربي، الشباب المثقف، الشباب اللي كيقلب على النزاهة، الشباب اللي بغى يزيد بهذه البلاد القدام، الشباب اللي تمثلت في حقه أكبر مسرحية. علاش؟ باش يطلعوا ولادهم، علاش؟ باش يكونوا الخيرات ليهم، علاش؟ باش هما الا بغاو يمشيو يدوزوا ال congé برا، خيرات البلاد، الصيد، الفلاحه، الفوسفات، البترول، كلشي ليهم. ولاد الشعب الجفاف والقهره، ما يهضروا ما يتكلموا، واللي يهدر الزرواطه. الشباب ديالنا 3 ايام هذا وما كيموت، شكون سول فيه؟ ولادكم البارح الناس نعسوا واكلين شاربين، سولتوا في الشباب المغربي اش واقع فيه؟ بالعاني كديروا لنا هادشي، كديروا فينا اكبر جريمة، جريمة كاملة الاركان، جريمة تتوفر على القصد الجنائي، انكم بالعاني بغيتوا تقتلونا. شتونا ثابتين على الثوابت المغربية، شتونا شادين في تمغربيت ديالنا، شتونا شادين في الملك ديالنا، شتونا كنتنفسوا الله الوطن الملك. ما بغيناش نمشيو لقوارب الموت، بغينا نجلسوا في بلادنا. قلتوا شنو ديروا؟ قتلوهم هما وسط بلادهم. الحالة الصحية ديال الدراري مزرية مزرية، شبح الموت يلف في الاجواء، شبح الموت. وحنا وجدنا لهم الاكفان غنموتوا معاهم. راه ما نقدوش نشوفوا شي صديق ديالنا غيموت ولا غتوقع له شي حاجة. الا مات واحد فيهم راه ما نقولكش اش نقدو نديرو، راه نقدو نحرقوا روسنا. مادام ما بغيتوناش خليونا نديرو اللي بغينا. علاش كتجيبوا لنا البوليس؟ خليونا نحرقوا روسنا، خليونا نشنقوا روسنا، خلي اللي بغى شي حاجة يديرها يديرها. زعما بقينا فيكم، بقينا فيكم، كتفرقونا، زعما بقينا فيكم، اثرنا فيكم. الاحزاب في وقت الانتخابات كانوا كيقلبوا على الاحزاب، اليوم كنشوفوا الصمت في القلب. الاحزاب كلشي كلام من الطورطه ديال la crème، واللي ما كلاش الحس تبصيل، كلشي كلا، كلشي داق منها، كلشي وصلاتو بلاصتو. اللي ما دخل ولدو دخل اختو، اللي ما دخلش دخل نسيبتو، اللي ما دخلش نسيبتو دخل jardinier ديالو. ولاد الشعب خلاهم كيضربوا في الزناقي، داروا بينا مهزله مسرحية. سيروا ولاد الشعب تقراو مسطرة جنائية، سيروا الشعب تقراو مسطرة مدنية، سيروا الشعب تقراو قانون التزامات العقود، سيروا الشعب تسهروا الليالي. ولادهم تيدوزوا الكونجيات، نهار وصلوا وقت الامتحان طلعوا ولادهم، وحنايا شنو؟ قتلتونا. واش سيدنا هادشي كيعجبك؟ واش سيدنا هادشي ما كتشوفوش؟ وسيدنا وحنا الا ما كانش اب ديالنا وزير، حنا حتى هو الاب الروحي ديالنا. وسيدنا واليوم وجدنا الكفن ديالنا، قلنا سيدنا نتوما شعبي ما بغيناكش، ونمشيو وحنا فرحانين وراضيين بك سيدنا. اسيدنا راه سدوا فيه منا كاع الابواب، بقى بابك بوحدو اسيدنا. وسيدنا راه حنا كندقوا على بابك، وسيدنا راه حنا التجئنا ليك.